ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. سبحان الله. ما شاء الله. خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. ما شاء الله. سبحان الله. ما شاء الله. الرحمن علم القرآن. خلق الإنسان علمه البيان. الرحمن علم القرآن. خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. ما شاء الله. سبحان الله. سبحان الله. ما شاء الله. ما شاء الله. والسماء رفعها ووضع الميزان.